السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في شهيوات ام تقوى. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في تمام الصحة والعافية. اليوم كي كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم واحد les mini cakes خفاف وهشاش وكيوجدوا بسرعة، والاهم من هادشي كامل انهم غير بيضة وحده وغير بالماء، يعني بدون حليب، وكيوجدوا بسرعة. خليكم معايا نتعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. في واحد الاناء غادي ناخذ واحد البيضة اللي تكون بطبيعة الحال بحرارة المطبخ، غادي نضيف لها واحد القبيصه ديال الملحة، غادي نضيف واحد ال sachet ديال سكر فانيلا، نصف كاس ديال السكر حبيبات، وغادي نطرب كي كتشوفوا معايا غير بالطرب اليدوي حتى كيدخل يعني ديك السكر مع البيض. من بعد غادي نضيف نصف كاس ديال الزيت كي كتشوفوا معايا، نصف كاس ديال الزيت النباتية. غادي نستمر يعني بالخف غير بالطراب اليدوي. من بعد كي كتشوفوا معايا ضفت هنا نصف كاس ديال الماء، يعني غير من الروبيني، يعني ما سخون ما بارد. غادي نضيف هنايا خلطت يعني كلشي مزيان. ومن بعد غادي نضيف هاد المعلقة كبيرة ديال الكاكاو، بطبيعة الحال كنغربلوها حيت كيكون فيها بحال حبيبات. ديما الدقيق يعني والكاكاو والخماره ضروري اننا نغربلوهم فاش نكونوا كنحضروا الكيك. صافي ضفت ديك الملعقة كي شفتوا معايا كبيرة ديال الكاكاو وغادي نحرك كلشي مزيان. من بعد غادي نضيف كاس كي شفتوا معايا في المرحلة الاولى كاس ديال الدقيق، ضفت كذلك واحد الخماره sachet ديال الخماره ديال الحلوة، غربلتهم بطبيعة الحال. غادي نخلط كلشي مزيان حتى كينسجموا لي وكيدخلوا لي كاملين في الخليط بطبيعة الحال غير بالطراب اليدوي. وكي قلت لكم ضروري اننا يعني نغربلوهم واخا كيكونوا عندنا مغربلين. غادي نضيف نصف كاس ديال الدقيق، غادي نضيفه بالتدريج كي شفتوا معايا. درت هنايا ربع كاس وغادي نضيف عاوتاني ربع كاس اخر، يعني بالتدريج باش كينسجم لي مزيان. وبطبيعة الحال يعني كنغربلوه. هنا ضفت ديك ربع كاس الثاني، يعني بالمجموع عندي كاس ونص ديال الدقيق. صافي غادي نخلط كلشي مزيان. في الاخير كنضيف واحد الملعقه كبيرة ديال الخل وغادي نخلط كلشي مزيان. من بعد غادي ناخذ هاد les moules هادو الصغار كي غادي تشوفوا معايا، كندهنهم بالزبده وكنرشهم بالدقيق. صافي وغادي نبدا نعمر يعني الخليط ديالي. بطبيعة الحال ما كنعمروش les moules كاملين، يعني غير حد النص اولا يعني ما كاملش حتى النص، يعني راه كيطلعوا بطبيعة الحال. صافي غادي نعمر يعني هاد les moules هادو ديالي. ومن بعد كنوضعهم يعني في واحد الاناء اخر ديال الفران، حيت كي كتعرفوا كيكونوا رقيقين. صافي كنشعل الفران وكندخلهم، كنخليهم حتى كيطيبوا، كندخل فيهم هكا واحد ال cure-dent كنلقاهم طابو. كي شفتوا معايا هنايا من بعد ما خرجتهم شفتوا معايا كي كيجيو خفيفين بزاف وهشاش. هنايا خديت يعني بهاد الشوكولا باش غادي ندهنهم، خديت غير الشوكولا ذوبتها في حمام مائي وضفت لها واحد العلبة صغيرة ديال الياغورت، اولا نضيفوا واحد جوج معالق كبار ديال الياغورت بدون سكر ولا اي ياغورت، يعني درت انا ياغورت عفوا صغير. صافي وكندهن لهم هكا الوجه ديالهم كي كتشوفوا معايا بديك الشوكولا. صافي ومن الفوق يعني ديروا زينوا باش ما بغيتو. انا هنا زينت، كان عندي شوية ديال اللوز effilé زينت به وشوية ديال الشوكولا هكا vermicelle، يعني بالنسبة للتزيين زينوا باش ما بغيتو. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، صدقوني كيجيو روعه. كي شفتوا كيوجدوا بسرعة، يعني نوجدوهم في ال goûter في الصباح، يعني فوق ما بغيتو، يعني كيوجدوا يعني بسرعة وتيجيو زوينين، يعني ناجحين 100%. وكي شفتوا معايا يعني فيهم غير بيضة وغير يعني غير بالماء، يعني ما كنحتاجوا لا حليب لا ياغورت، يعني كيوجدوا بسرعة. انا قطعت معكم هنا وحيده تشوفوا كي كتجي من الداخل، راه كيجيو خفيفين وكيذوبوا في الفم. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. الى عجبكم la vidéo ما تنساونيش من ال like ديالكم. كنشكركم بزاف على حسن المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة. وإلا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة كنتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.